السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي متابعيني الكرام، ورجعت لكم فيديو جديد. النهاردة يا جماعة بنتكلم في فيديو مهم جدا، وهو ناس كتيرة بتصاب بأمراض مختلفة وهم مش عارفين السبب ايه. يعني عندنا الإمساك، الإسهال، عندنا تساقط الشعر، الإصابة بالأنيميا، التهابات المسالك، الإصابة بالضعف الجنسي المفاجئ، ضعف التركيز، الدوار، اضطراب الضغط. مشاكل كتيرة جدا بيبقى ناقص، سببها نقص في الفيتامينز اللي هي المفروض اللازمة لجسم الإنسان. للأسف ناس كتيرة بيقولك إن أنت، ودي طبعا معلومة خاطئة، اللي أنت لو كلت فاكهة باستمرار، الفاكهة الموسمية أو الخضار الموسمي، هتقدر إن أنت تحصل على كل العناصر الغذائية اللي بيحتاجها الجسم، والكلام ده مش سليم. أنا أجيب لكم خمس أمثلة من الفواكه الموسمية الموجودة حاليا، وهوريكم العناصر الغذائية اللي فيها. هتلاقوا إنها تفتقر لأغلب العناصر الغذائية بالأدلة العلمية طبعا. وده يعني ان ده اللي يدل ان انت لازم فعلا اللي انت تروح تاخد فيتامينز يعني خارجيه، تروح لدكتور، سواء هو يكتب لك فيتامينز يكون مالتي فيتامينز، او اللي انت تعمل تحليل للفيتامينات اللي هي الجسم ناقصها وتبدا اللي انت تعوضها. لكن لو انت اعتمدت على الفاكهه الموسميه والخضار الموسمي، للاسف مش هتقدر ان انت تعوض حاجه الجسم من الفيتامينز اللازمه. طيب، معانا هنا يا جماعه اول فيتامين، وهو اسف اول فاكهه، وهي الموز. لو احنا بصينا كده للموز يا جماعه والعناصر الغذائيه بتاعته، هنلاقي الموز بيحتوي على نسبه بسيطه جدا من الحديد، 26 مللي جرام من 100، وبروتين 1.9 من 100 بروتين. وفي معانا برضو الفوسفور، 22 مللي فوسفور. مغنيسيوم 27 مللي، يعتبر لحد دلوقتي اعلى نسبة موجودة المغنيسيوم في الموز. وفيتامين ألف 64 وحدة دولية، ودي تعتبر لحد دلوقتي أعلى نسبة، لأن الوحدة الدولية بتساوي 1 مللي جرام. ويفتقر الفيتامين بي أساسا، مفيهوش غير فيتامين بي 6 بنسبة 37%، نسبة ضئيلة جدا. وفي طبعا البوتاسيوم، بيتربع الموز على الحاجات المليئة بالبوتاسيوم، لأن هو بيحتوي على 358 مللي جرام. أما الكالسيوم فهو 5 مللي. وبالتالي الموز عندنا فيه عنصرين أو فيتامينز اتنين بس أكتر حاجة فيه، وهو فيتامين ألف والبوتاسيوم. طيب، ننتقل للفاكهة الموسمية الموجودة التانية، وهي الجوافة. لو رجعنا كده هنلاقي إن الجوافة الكالسيوم 20 مللي، البوتاسيوم 178 مللي جرام. عندنا فيتامين سي 228 مللي جرام، ودي أعلى نسبة لحد دلوقتي في الجوافة. فيتامين سي، فيتامين ألف 624 وحدة دولية، ودي النسبة العالية التانية. لو بصينا في البروتين، الجوافة فيها 40 مللي بروتين بس، 40 مللي جرام بروتين. لا اسف، فيها فوسفور 40 مللي بس فوسفور. فيها حديد 26 مللي، ومغنيسيوم 22 مللي. واخر حاجه البروتين فيها 2.5 جرام، ودي تعتبر نسبه حلوه جدا في الفاكهه اللي يبقى فيها بروتين، الجوافه. فمجمل طبعا هو اكتر حاجتين فيه اللي هي فيتامين سي طبعا، وده حلو جدا للناس اللي هي بيجي لها دايما عرضة للإصابة بنزلات البرد. وفيتامين ألف، فهو يبقى الجوافة عندنا خدت أكتر حاجة في فيتامين سي وفيتامين ألف. طيب، عندنا الكالتالوب برضو من الفواكه الموسمية الموجودة دلوقتي، فيها الكالسيوم 9 مللي جرام، فيتامين ألف، وده يعتبر أكبر حاجة موجودة في الكالتالوب شفتها لحد دلوقتي، 3382 وحدة دولية. مغنيسيوم 12 مللي جرام، فوسفور 15 مللي جرام، وبوتاسيوم 267 مللي جرام بوتاسيوم. برضو الكنتالوب مليء بالبوتاسيوم يا جماعة. الحديد 21 من 100 مللي جرام، والبروتين 84 من 100 جرام. فإذا برضو الكنتالوب في أكتر حاجة فيه فيتامين ألف والبوتاسيوم. طيب، معانا برضو يا جماعة من الفاكهة الموسمية اللي موجودة دلوقتي التفاح. زي ما انتم شايفين كده بيحتوي على بوتاسيوم 107 مللي جرام، فيتامين ألف 54 وحدة دولية، والبروتين 26 من 100 جرام، والفوسفور 11 مللي جرام، والحديد 12 من 100 مللي جرام. وده ان ده اللي يدل على ان في معلومة خاطئة بتقول ان التفاح فيه حديد بنسبة كبيرة، ودي طبعا معلومة خاطئة. طيب،
عندنا برضو الفاكهة الموسمية الموجودة رقم 5 واللي مشتهرة دلوقتي عندنا التوت. التوت فيه بروتين بنسبة 39 من 100 جرام، فيتامين ألف 60 وحدة دولية، ودي تعتبر نسبة حلوة إلى حد ما. وفي كالسيوم 8 مللي جرام، وفي فوسفور 13 مللي جرام، وفي بوتاسيوم 85 مللي جرام، ودي حاجة كويسة جدا. وبرضه يا جماعة عشان نبقى عارفين ان البوتاسيوم بيستخدم معانا في معادلة الأملاح في جسم الإنسان، وبيعالج معانا مشاكل التهاب المسالك البولية والحصوات والكلام ده كله. برضه البوتاسيوم بيعمل معانا موضوع ضغط الدم، الناس اللي عندها ضغط الدم عالي على طول أو اضطراب الضغط، فبنصحهم بتناول التوت والموز لأن هم أكتر فاكهتين فيهم غنيين يعني بالبوتاسيوم. وعندنا الحديد 25 من 100 مللي جرام. اذا يا جماعه بعد اللي احنا شفناه وبعد الاطلاع على 5 فواكه موسميه، ف نستنتج ان انت دي الفواكه الموسميه، وان شاء الله نعمل لكم برضو حلقه عن الخضار الموسمي، اللي انت ما ينفعش ان انت تقتصر على فاكهه معينه او خضار معين. لان زي ما انت شايف ان الفيتامينز اللي هي المطلوبه اساسا لجسم الانسان تعتبر كلها، اغلب الفواكه فقيره بيها. يعني هو اغلب الفواكه دلوقتي مفيش غير اكتر حاجه يعتبر متشابه فيها فيتامين الف والبوتاسيوم، الا حاجه بس اللي هي الجوافه اللي كانت فيها فيتامين سي، اللي هو غنيه جدا بفيتامين سي بالاضافه لفيتامين الف. لكن بقيه الفواكه كلها موجود فيها فيتامين الف والبوتاسيوم. لكن احنا بنبقى عايزين عناصر غذائيه تانية، الجسم عايز عناصر غذائيه تانية وبرضه بنسب معينة مش أي حاجة. فده يا جماعة لازم اللي انت لو انت حاسس بتعب بدون اي عرض مرضي او بدون اي امراض مزمنة تروح لدكتور، تقول له يا دكتور انا عايز فيتامين خارجي، او عايز يا دكتور اللي انا اعمل تحليل فيتامينز عشان اشوف ايه الفيتامينز اللي الجسم بتاعي بيفتقرها. برضو الناس اللي هي الستات اللي هي الحوامل، اللي هم الناس المرضع، لازم تروح للدكتور عشان بتبقى عايزه حمض فوليك، وده حمض الفوليك ده حاجه مهمه جدا جدا للحمل والرضاعه. فلازم اللي احنا نهتم يا جماعه بالفيتامينز اللي بتخش للوجبات بتاعتنا بصفه يوميه. وده كان فيديو النهارده، اتمنى يا جماعه يعني يا ريت تدعمونا باللايك والشير، وان شاء الله نلتقي في فيديوهات جديده وحصريه قادمه، واسالكم الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.